البنات، عسلامة. باش نعمل لحمة thon هكا، فكرة متاع للعشاء. حاسيلو انا حضرت البنات كل شيء، juste نقول لكم شنيا بالضبط. يعني تاخذوا اول حاجة ال moule نتاعك سواء carré، المهم تبقى هكا يبدا كبير شوية. باهي، عندك البنات هذيا اسكالوب، عملت له شوية كركم، ملح، عملت له البنات شوية تابل، فلفل اكحل، فهمتوني كيفاش، والفحات الكل وشوية هريسه عربي البنات هاهما، فهمت؟ ويبدا مشرح السكالوب هكا، يبدا مشرح محلول، يعني بدو محلولين الكعبات، ما همش طروف، يعني بدو محلولين هكايا مفوحين بالفحات الكل. باهي، وعندي البنات لهنا عملت شوية عظم البنات في شوية زبده. تنجموا راو تعملوا عظم مسموط، انا غير عملت ما تعودت العظم المسموط بالعظم هكا، معناتها عوضت، يعني ما عملتش عظم مسموط، عملت عظم في شوية زبدة هكايا. باهي، وعندي لهنا البنات صلصه هذيا اللي باش نقول لكم عليها، اللي هي حطيت البنات بصله هكا صغيرة، معاهم طماطم معجونه هكاكا مغرفه ونص، ومعاهم البنات شوية ملح، شوية تابل، كركم، فوحتهم، يعني التفويح الكل عملته لهنا البنات. juste انا عملت الملح لهنا اما ما عملتش لهنا، لهنا بلاش ملح، حطيت كان لهنا الملح البنات. ولهنا الصحفة هذه البنات فيها هذه البنات ال farce اللي باش تجي في لحمة ال thon من الفوق، اللي هي البنات معدنوس، شوية ثوم، عندي لهنا قوطة البنات باش نحطها، شوية thon، جبنة توابع واي جبن carré عندك. هذايا البنات كيما هكايا. حسيلو اول حاجة البنات باش نعملوها، باش نحطوا الصلصه هذيك اللي قلت لكم عليها، باش نحطها في الطبق البنات. حطيت الصلصه في الطبق، حطيت لها شوية ماء هكايا خاطر عملتها شايحه الصلصه، لازم نحط شوية ماء هكا باش يطيب السكالوب نتاعي، شوية بركة حطيت. تويكا نحطو السكالوب البنات، سامحني، السكالوب نحطو هكا محلول، يبدا هكا. نبداو هكا بحذا بعضهم، باش نحط ال farce هكا من الفوق، يبداو محلولين الكلهم لازم يكونوا. البنات هاوا حطيتهم هكا، هما 4 طروف، غير هذيا كبيرة شوية هكا، حطيتهم هكايا البنات تويكا، اما لازمهم نايين يتحطوا. تويكا باش نجيو للصحفة هذيا اللي هي البنات نحطو فيها العظم اللي قلت لكم عليه. باهي، هاهما البنات حضرت الحشو الكلو، اللي هو البنات معدنوس، شوية ثوم، عظم مسموط، كيما تنجمو تعوضوا بالعظم البنات عظم معمول في الزبدة، كيما تنجمو تعوضوا بالعظم المسموط، جبن توابع، شوية قوطة، شوية thon، تنجمو البنات تعملوا زيتون كبار اللي انتي تحب. باهي، تويكا باش نخلطهم مع بعضهم ونعاود نرجع لكم. نعاود شفتوا الحشو هذه البنات يتحط هكا من الفوق، يبداو كيما قلت لكم السكالوب يبدا هكا محلول. البنات خلطت الخليط الكل، يبدا هكا البنات، ما نعملش عظمه نايا راهو. باهي، تويكا باش نحطو الخليط هذايا فوق السكالوب، يبدا هكا البنات، نعملو هنحطها البنات ومن بعديك نبسط الحشو هكا. حسينا نحطو الخليط على السكالوب الكل، وماذا بيك هكا يكون السكالوب نتاعك يبدا معبي، معناتها الحشو يبدا فوق الواحد الكل، ما يبداش فارغ هكا. نحطو هكا طرف طرف حتى لين يوفى الخليط البنات، خاصة هذيا كبيرة نحط لها برشا هكا. هكايا. كل كعبة مثلا حتى كتيبو هاكا كل كعبة فيها الحشو متاعها، ما يبداوش فارغين. هاكا شفتها كيفاش هذايا هاكا نزلت. وبعد عندي شوية موزاريلا باش نحط لها شوية جبن. باهي. البنات عندي شوية موزاريلا، غير أنا الفروماج حطيته في الثلج، هذاك علاش محطوط في الثلج باش ما يفسدش. حط هكا شوية شوية أي جبن عندك، راه خاطر حط اسمه هو جبن موزاريلا يبن برشا ويذوب هكا الحاجة. هكا هاكم البنات ما نكثرش خاطر عملت الحشو برشا جبونات فيها. حطيلو البنات هكا شفتو محلاها، ندخلو لل four توا ومن بعد نوريكم بالطبيعة كيفاش طابت.